في إطار مواصلة تحديث وتعزيز قدرات القوات الأمنية الجوية، وصلت إلى مدينة طنجة مروحية جديدة من طراز سوبر بوما EC225LP لفائدة المجموعة الجوية للدرك الملكي، لتحمل الترقيم CN-BHB كأحدث إضافة إلى أسطول هذا الطراز المتطور، حيث قدمت المروحية من مدينة بيربينيون الفرنسية في اتجاه الرباط سلا. وتعد هذه المروحية التاسعة ضمن أسطول سوبر بوما العامل بالمغرب، ما يعكس حرص المملكة على الرفع من جاهزية وحداتها الجوية لمواجهة مختلف التحديات الأمنية والإنسانية. وتتميز مروحية EC225LP بقدرات تقنية عالية، من بينها مدى طيران يتجاوز 800 كيلومتر، وقدرة على التحليق لأكثر من 5 ساعات متواصلة، إضافة إلى نقل ما يصل إلى 24 عنصراً مجهزين، فضلاً عن جاهزيتها الكاملة للعمل ليلاً ونهاراً. كما تعد من أبرز المروحيات المتخصصة في مهام البحث والإنقاذ البحري والتدخل السريع والإجلاء الطبي وتأمين السواحل والمجالين البحري والجوي. وتمثل هذه الإضافة النوعية خطوة جديدة في مسار تحديث الأسطول الجوي للدرك الملكي وتعزيز حضوره الميداني، بما يضمن سرعة الاستجابة والنجاعة العملياتية، ويؤكد التزام المملكة بتطوير قدراتها الدفاعية والأمنية وفق أعلى المعايير.